للأحد الجاي عيد؟ عن جد؟ شو نحن بالشهر؟ 9. ايه والله بيكون عيد. يا معناته ما أزبط شي أنا أنزل شوف، يعني أنا وريتشو ننزل ندور وهيك، والبعرف قياساتهم على النظر. والله أزبط شي ننزل أنا وريتشو ندور لهم. أنا كنت بدي نزلهم معي. خليني أشوف شلون بدي رتب. لا أكيد لا، يعني يا جمعة بنزل. لا ليش فيني بلحق دقيقة شوي. هو العيد 16 ولا إمتى؟ إذا 16 يعني بيكون يوم جمعة صح؟ وين ال 16؟ لا 16 بيكون يوم الأحد الجاي. في نزلهم الجمعة، الجمعة ما بيكون عندهم دوام، والخميس بس يرجعوا مثلا من دوامهم. لا بلحق بلحق إن شاء الله. معناته أزبط شي صور الفيديو نزله، وتياب أحمد وأيهم شارككم إياه هون على سناب شات، لأنه ما رح لحق وما بنزله قلت لكم. وعندهم دراسة. والله راح عن بالي موضوع إنه عندهم امتحانات قبل العيد، ولكن كنت وصلت لهم والله خلاص، يعني كنت دبرت أي شيء عجبني كذا هيك، إلا ما يطلع لي شيء حلو. لو بحبشت أكثر إلا ما يطلع شيء حلو، بس لأنه شفت بالسوق شيء مرتب بنزل بجيب لهم من السوق. خليني نشوف شو بدي أعمل. والله العظيم إني حكيت وياه، بس لا لا بلحق، ما عادي، ما بحس إنه بلحق. الأحد العيد، بنخلي الجمعة بنزل أو الخميس بنزل بجيب لهم. بس أنا ما بدي انضغط إنه صور الفيديو على عجلة وهيك، إنه خلص بفتح التربية معكم وبنزل الفيديو وبنزل بتسوق على الرواق معكم أنا وريتشو والولاد. هي أزبط حل. والله بدها لازم ابعث لها البنت مشان ما انعجق وروح بعجقة العيد وهيك. انا هلا والله العظيم لما قلت لي الاحد العيد صرت يعني عم حاول ارتب اموري، ان كان بالتصوير، ان كان بنزل السوق، كان بالصالون، يعني فلازم اني افتح معكم الطلبية، اصور فيديو على يوتيوب على قناتي ونزلكم فيديو وخلص رح شارككم احمد وايام على سناب. ماما لا هذا ليلي ماما بشرب انا مو انتي. وشارككم ثياب احمد وايهم على السناب شات مشان نلحق يعني ما نزلكم الفيديو بيوم الوقفه وهيك. انا بدي لا ما في تلبسي حبيبي، ما في داعي تلبسي. فرح نروح اكيد انا وامي، واكيد والله تعرفوا بعد التحضير والتكسير لازم مساج ونعمل حمام مغربي ونظبط الرموش كمان، ويعني نعمل كل الخدمات، نعمل رموش اظافير، نغير الاظافير هدول كتير زعجيني كتير شوي. وشو نعمل كمان؟ نعمل شي تسريحة شعري يعني هيك بما انه رايحين ورايحين. شو كمان بدي اعمل قلت؟ ايه مساج والحمام المغربي بس هدول. خلينا نعمل شي نشربه. هلا هيك كبيتها كان ابو الريتش حاطه بقلبها، نعمل كراميل، سخن مي. okay أمونة طبعا رايحة جاي لازم تمسح هدول كل يوم تقريبا، اذا كانوا ما في داعي تمسحهم، بس هدول انه هيك طلعوا شوي من اي شيء لازم انه ينمسحوا، خاصة الاسود، فبيعلم علي يعني حتى طبعة الايد. صباح الخيرات والليرات، كيف حالكم أصدقائي؟ كنت بسند، صرت بسند وميرو، عجبكم؟ لا، وبيعملوا خطة، شوفوا بيعملوا خطة، بيوقفوا هون عند الباب وبيعملوا هيك، بينتظروا الفرصة اللي أنا أصب فيها القهوة، أنا وعم بسكب القهوة بكون لهطوا الشكر. عم تتفقي؟ عم تتفقي مع أخوكي؟ عم تتفقي علي؟ معلش، بسيطة بسيطة يا ميرو، أنت والبوشار بسيطة. صباح الخير. أنت ايش عم تعملي؟ شاربينا معك شيء؟ ايش عم تشربي؟ شاربينا معك كراميلو. شو رح تطبخي لنا اليوم؟ شو بدكم بطبخ لكم حبيبي؟ يا شو بدكم؟ سمعتوا؟ أنا أدني أخطأت شيء؟ كتبوا لي، قولوا لي نعم أو لا. سمعتوا ايش قالت؟ ايش بدكم؟ مشوا نجيب روس ومقادر، بدنا نسوي لنا أكلة قشة بالبيت. تعال هون. لا مشوا نجيب راس خروف ونجيب اجرين. لو حكي كلمة وما أطلع قدها لا تفضحني. شفتي شلون إنه مالك قد كلامك؟ أنت بتعرف إيش قصدي يعني. شو؟ لا ما بعرف والله، انا ما شو بدي بقى. انا شو بتحكي؟ بقول لك سمعا وطاعة، قلت لي جيب اللي بدك اياه، فانا رايح اجيب اللي بدي اياه. بس مو رز لك اشو؟ لا، اي طبخه بدك اياها؟ لسينات. لا. رح نجيب لنا 3 4 كيليات لسينات مع عصرة حامض وهاي بتغليهم. انت مو اساس امبارح ايش في امبارح؟ ها؟ بعت لهم رجع لكم. الدنيا شوب، ما عاد عم بحسن بشوي هلا، وقفنا الشيوان. اذا بدنا نشوي بدنا نشوي بقلب البيت، اذا عندك مشكلة. بالمكتب. نعم. بالمكتب نفتح شوي الشباك. والله. اسمعي مني. والله. ما بجيب اللحمة مدهنة. عن جد. وبتضل بنفس الوقت ريحة المعقمات بقلب المكتب، ريحة اللحوم والشحوم. ايش رايك؟ والله بعملها. والله برا امبارحة بالليل كأنه سشوار. إيه، أمينة، أمينة يا أمينة. ايش شو هي؟ بس قولي ايش اللي عم تساويها؟ الكراميل. ساوي لنا وحدة كراميل، لأن كمان نحن كراميل لا ناكلها. هذا اشربها. خلصيني ايش بدك اجيب طبخة، ودايما بس تحكي الكلمة كوني قدها. لسه حاطة راسها بماكينة هالاكسبريس ما بعرف ايش. ها؟ انا قلت كلامي. تفهميني ايش بدك؟ شوف شو رايكم نطلع الطاووقات اللي جبتهم؟ طاووق؟ طاووق. فروج؟ ايه فروج. ومنشكل جنبه اللحمة ما بأثر. لك ايش بدك باللحمة هلا؟ شلون المنقل يشتغل على فروجة؟ ما بحب الفروجة، أنا بحب اللحم. لك مو أصلا بدك تشوي؟ بحب اللحم مثلي كله. ها؟ أصلا بدك تشوي؟ لك ايش بدنا نعمل؟ مو قلت لي هلا شو ما فيك. لك ليش تطلعي الطاووق شوي ولا قلي؟ ايش بدك تعملي فيه؟ بالفرن. بالفرن بيطلع ناشف، بيطلع ناشف بالفرن، ما هو طيب. عم تقلي لانسى، يلا الاولاد بدي يلبسوا مشان نطلع. بده يروحوا ليش هن اللي عندك؟ ايه بدي ياكلوا. ما شاء الله قديش مجتهدين معناتها. ايه يا سلاف. شو أخبارك؟ انا ايش مشرشر حالي؟ لا لسه ما طلعنا. ايش مشرشر حالي انا؟ العمى بياكل مشرشر حاله، اطلع ابدل. ماني عجب نايم في بيجامتي امبارح هيك مشرشر حالي انا. شو هذا امينه؟ شو هذا مكبوب؟ شو هذا؟ مين كبل لي هيك؟ انت. ليش ما في تنظيف انت طيب؟ انت. شو دخلت تمشي تسحلي يعني؟ شو فرجيني الجمال هذا كله؟ شو لبستي انت؟ وين رايحة؟ ها؟ وين بدك تروحي انت؟ وين مشان شو لبست؟ وين بدها تروح؟ مع مين؟ تروح معنا؟ ايه. ها؟ ايوه. تعي. شو ماما؟ اول نثبت شعرنا. بدك تظبطي شعرك اول؟ ايه. بدها تظبط جمالها قال. بدها تظبط وين هون بدك تعملي لها شعرها؟ تحت. تحت؟ تعي تعي وبشني العسل عسل عسل. شوفوا لي هي نزلت نزلت اميره. اهلين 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 بالشطورين. لك اهلين بالشطورين والله. ما اجت المس لعندهم، هن بيروحوا لعندها. ايوه هذا الاجتهاد بذات نفسه. مو مزبوط يا ابني؟ ايوه ايه زبطيه زبطيه زبطي له. تفضلوا تفضلوا. شوفي مين عم تحكي؟ بدنا نبلش بالاظافير اول شيء. الهي بطبوا اظافيرك واظافيرها اللي عم تحكي مع عملوا هي. يلا جاي. تعي لهون، جاي قلتي لي وين جاي؟ قلبتي مصرية. okay يا حبيبتي جاي يلا. جاي؟ bye. فضحتنا مش مين هي؟ حياتي. خليني اروح اعمل اظافيري يلا. انا عم بقول ليش عم تلبس البنت. بابا انا كمان بدك تعملي اظافيرك؟ يا حبيبي حكيت مع رفيقتي فل المواعيد، قالت ليش ما حكيتي معي قبل بكم يوم؟ قلت لها والله شو بعرفك كنت بلتهي وهيك كذا. فحكيت مع صالوني اللي بروح عليه. لك مو نشوي بدنا نطلع لناكل. يا عمري يا حياتي انت بدك تروح تجيب اغراض؟ بكره؟ لا لا نشوي. انت شو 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 انت شو وجعك؟ انت شو بدك مني انت؟ شوف حبيبي انت شبك انت؟ اليوم تنبسط. برتي؟ لا اليوم رح اروح اعمل بس اظافير. بس اظافير بياخذوا لهم 6 7 ساعات. لا إيه؟ لا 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 بتخلص مشوارك، بتوصل الاولاد، بتجيب اغراض الشوي، بتجي بكون انا خلصت. شو قد بدك؟ اعطيني اعطيني توقيت. انا هاي الشغلات الفجأة ما بحبها. شوف انت عليك ترجع تقول لي يعني انت وراجع بتجيبني عم يحكى شعرها ليش؟ شبه شو بابا؟ عادي عادي فك لها اياها مشان تبلش شعراتها من جديد. طيب اربطوا لها اياها ربطة عادية بلا هي. حيطلع وفك لها اياها وفلت. عندها قرشات قال مثل ابوها من هون. لا لا بيتعبوا هدول. لا لا هدول هدول القرشات هيك هيك هدول طبيعيات، يعني ما انه صلع، هدول طبيعيات يعني ما بيجوا انه والله بدل شيء بدل على الصلع او شيء. لا قبشني قبشني الجمال. هلا ننوش، لا ننوش في شعر معبش، ورجيني. حبي ايه بس شايفين لقدام موصل لقدام. عمري بس مريم بيطلع شعرها. بس بتعرفي انه اول ما تزوجنا كان شعرك واصل لنص جبينك؟ لا. علي ما علي كان لقدام لهون. لا حبيبي، بس لانه انا على طول شعراتي نازله فبتحس انه لا لا حبيبتي، كنت تعملي جدولات والله، كان شعرك يوصل لهون لهون. لا يا عمري، وين راحوا؟ شو بتعرف هاي لهون؟ يعني اجبيني على قده. لا لا، هذا شعري ريتشو ما تغير. يعني هلا صممتي بدك تروحي. يا حبيبي يا عمري، لازم اروح اعمل اظافيري، شوف مشان تطلع يعني والله ما حلو هيك، بس عم بيصور. والله العظيم ايدي حكتني، هي صار للدفع. اظافيري طوال ما بدهم قص. وين محبسي؟ شايف ومحبسي؟ محبسك. نسيته فوق فوق، اطلعي جيبي، اطلعي. طلعت لبست وما لبسته. طيب نسيت. نزلت، جل من لا ينسى، جل من لا ينسى، جل من لا يخطئ. وما لبسته. بسيط. شوفوا لي هاي رايح اقص اظافيري انا. يا باربي. شباب المس، اذا تقوم تشوفني المس تضربني على ايدي. نعم بشوني شعراتك، ابرمي لشوف، افتلي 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 يا عمري، يا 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 دخيلكم داخل. حماتك ما بدها تروح، بتروح معي. امبارحة والله حماتي بالليل رحت جبت لها بروفين عيار 600 مشان سنوناتها، سنوناتها عم يوجعوها. كهربني. سايلة هذا كده عم تكهرب، انت عم تكهربنا ليش؟ مشي حفيان على التراب الاحمر بتسحب الكهرباء. بالرمل. معلش. بدهم قص كمان كمان. شو دخل الرمل؟ لما دخل طول لك اياهم الرمل؟ كانوا قصار. اهو. هي ماما تخلي تخلي. الله اكبر. اللي بدها تعمل اظافير، في نسوان ما لهم اظافير يعني ما بيطلعوا اظافير، روحوا على الرمل وبحشوا بالرمل وبرحشوا بالرمل، بيطلع مو مزبوط؟ بدل ما يعملوا بهذيك يحطوا باظافير الرمل بيصيروا بيتشوف بالرمل. ايوه يعني اطلعي اطلعي جيبي لي محبسي. بس لهلا ابو جعوه شي سنين امك؟ لا لا، بس هي نايمه ما بدها تروح، عرفت؟ لو اخذت لك موعد نعمل يوم خدمات وبكره بنعمل. في رح نروح على دكتور، في حماتي اللي هي حياتي مشان جعوه سنين وشو عندها كمان؟ بس سنوناتها. سنوناتها علي. لأن تعرف صف اللولو عم يوجع. اهالينا اهالينا شو تعبوت انا. ما بيحكوا المشكله، ما بيحكوا مثلا نحن موجودين. هي اذا اذا ما وقعوا بالارض ما بيحكوا. وعمي كمان اشتغلوا ايش اسمه هدول؟ البحصه رجعت تحركت عنده المسكين وبلش يعني حرام يعني عم يكب دم المسكين. ايه بس يخرج، العفو منكم، بس يدخل بده لو هيك. انا بشوف انا وريتش هيك انه يعني وهيك مو انا مرتاح لك، شبك يا بابا شبك؟ ما فيني شيء، ما فيه شيء، ما بشوفه غير كامش كلاوي وكامش يا بابا شبك؟ عم بنوجع وكذا وهيك. فانا بس والله ما بعرف وين في دكتور شاطر بخصوص هذا الموضوع، اذا بتعرفوا وين ما كان. والله ايه والله قولوا لي اسمه، قولوا لي ابعثوا لي رقمه. بتوقع انه دكتور تناسليه او هيك شيء. الامارات. دكتور تناسليه بخصوص ال شو دخلت؟ خلص جابوا ايش بده التناسل؟ لك لا مشان البحصه وهيك المجاري شو اسمه يعني شيء بخص البحصه ولا ما بعرف انا شو هي، عرفتوه لسه ما صار. لو ما زلقت، لو ما زلقت. انا بس انا حاسس ابوكي معه بلوكه جواته مسك بكل هو عمل شيل حجره، شيل صخره. خمس رجعت هلا حركت عليه، عمل العمليه وارتاح فتره، بعدين رجع تعب، اخذناه كمان رجعت هلا حركت عليه المسكين. اي يا عمري انا يخلي لي اياك. شوفي شوفوا لي دكتور بعتوه مشان عمي خطيه ومشان وسنونات حماتي محلوله، في عنا لصف اللولو تبعها، اللي عمل لك صف اللولو بشوف لها ايش موضوع الصف اللولو عندها.